السلام عليكم، صباح أو مساء الخير. معكم دكتور مدى داغستاني. اليوم إن شاء الله هنبدأ سلسلة جديدة، سلسلة الكارديو ريسبيراتوري هيستوري تيكينج. بس قبل كل شيء أحب أذكركم وأذكر نفسي أولا، اليوم هو 3 نوفمبر وهو اليوم 25 من عملية طوفان الأقصى. غزة ما زالت تحت القصف العنيف المستمر. أخذ منكم دقيقة للدعاء لهم. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم انتقم من أعدائهم واقذف الرعب في قلوبهم ورد كيدهم في نحورهم، اللهم انصر المرابطين المستضعفين من أهل فلسطين، اللهم كن لهم عونا واجبر كسراهم واجعل الجنة مثواهم يا أرحم الراحمين، اللهم آمين. بسم الله نبدأ. هتلاحظوا في هذا الفيديو أنا حبيت أحط الكارديو والريسبيراتوري هيستوري تيكينج مع بعض. ليش؟ لأنه يوجوالي الكومبلينز هتلاحظوها إنها مشتركة. يعني مثلا لو جاء عندي مريض with a chest pain لازم أفكر رقم واحد بالكارديو والريسبيراتوري at the same time. نفس الحكاية لو البيشنت جاي بشورتنس اوف بريث وهكذا. عشان كذا أنا فضلت إني أغطي الهيستوري تبع both of them at the same time. أوكي. هبدأ اليوم الكف طبعا تميل أكثر لمشاكل الريسبيراتوري، تمام، ولكن هغطيها كبداية، وبعد كذا إن شاء الله الفيديوهات القادمة هتنزل قريبا ببقية الكومبلينز. بسم الله نبدأ. خلينا نبدأ. يوجوالي أنا بحب أبدأ بالديموغرافيكس. ماذا أقصد بالديموغرافيكس؟ اللي هو الجندر والإيج والأكيوبيشن. هي ما راح تعطيني معلومة 100%، ولكن تعطيني as a hint، لأنها sometimes أو خلينا نقول مش sometimes، هي a lot of times it consider a risk factor. تمام. فبدي الحالة عشان كده أنا حابة أغطيها. طيب خلينا نبدأ بالسكس أو الجندر. عفوا. في مشاكل الكارديوفاسكولار في الميل طبعا يكتر فيه مشاكل الكارديوفاسكولار من اسكيميك هارت ديزيز، من كونجستيف هارت فيلير، من الفالفولار ديزيز أكثر من الفيميلز تبدأ تظهر ليها مشاكل القلبية يوجولي بعد 50 أو حتى بعد 55 بسبب البروتكتيف فاكتورز تبع الاستروجين اللي موجود. تمام. هذه في مشاكل الكارديو. مشاكل الريسبيراتوري يوجولي ما تكون لها علاقة بالجندر. نيجي على الإيج طبعا عندي التشايلد أو البيدياتريك جروب والأولد إيج. طبعا عندنا اليونج إيج، بس اليونج إيج ممكن يتقبل فيه يجيله أي حاجة. أوكي. فخلينا نقول بالبيدياتريك أو الأولد إيج. فمشاكل القلبية هتكون أكثر الكونجينيتال هارت ديزيز في التشايلد. عندي البعض الفالفولار ديزيز، هذه في مشاكل الجهاز القلبي. في الأولد إيج عندي الكونجستيف هارت فيلير، الإسكيميك هارت ديزيز، الفالفولار ديزيز الموست كومن عندي زي الأيورتيك ستينوسيس. تمام. regarding الريسبيراتوري البيدياتريك جروب هيكون أكثر عرضة للإنفكشنز. الأزمة تكون أكثر في سن الأطفال. في الأولد إيج عندي المالجنانسيز، COPD وهكذا. نيجي على الأوكيوبيشن is considered risk factors في مشاكل الريسبيراتوري سيستم. يعني مثلا البيشنت لو مثلا هو مثلا انجينير أو خلينا نقول civil engineer ويشتغل في لوكيشن أو في environment مليانة dust، أوكي، فيكون أكثر عرضة إنه ممكن يكون مشاكل الجهاز التنفسي. الأشخاص اللي تشتغل في مصانع الزجاج السيليكا، عندنا اللي يشتغلوا في مناجم الفحم، اسبيستوسيس، يعني هيكون البيشنت معرض أكثر إنه يحصل له نيوموكونيوسيس أو الريستركتيف لانج ديزيز. أوكي. فيوجوال الأوكيوبيشن تكون أقوى مع الريسبيراتوري سيستم. خلينا نشوف الكونجستيف هارت فيلير. الكونجستيف هارت فيلير أنا عفوا الكومن كومبلينز اللي ممكن يجي فيها مشاكل الكارديو أو الريسبيراتوري. عندي الشست بين هي الموست كومن، عندي شورتنس اوف بريث، عندي الكاف اللي هو ما هنتناوله اليوم إن شاء الله، وعندي الويز. هذه المين كومبلينز اللي ممكن يجي فيها البيشنت ودماغي تروح دايركتلي على مشاكل الجهاز التنفسي ومشاكل الجهاز القلبي at the same time. تمام. as usual، وزي ما شفتونا في الفيديوهات السابقة، أنا دائما أحب أبدأ بالديفرنشال diagnosis تبع الكومبلينز اللي أنا هغطيها اليوم. زي ما قلت لكم أنا هغطي الكف اليوم، فوات are the differentials أو الكوزز that can lead to the الكف. تمام. طيب زي ما تعودتوا علي أنا بحب أحط الديفرنشالز in a mnemonic. هذه النيمونيك
بما اني حاطه عليها نجوم بهذا الشكل، هي نيمونيك تخصني انا، تخصص دكتور مدى. تمام، فهي نيمونيك من عندي، وكوبي رايت لي انا دكتورة مدى. طيب أنا قلت بما إنه تسهيلا يعني الكوف دائما رقم واحد نفكر في الجهاز التنفسي، فهيكون أسهل إنه يكون النيمونيك لها علاقة بهذا الشيء، فالنيمونيك تبعي هي كلمة برونكيال. تمام، فهناخذ أول حرف من هذه النيمونيك. تمام، طيب هنبدأ بالبي اللي هي المقصود به برونكيال أزمة، وعندي البرونكياكتيسيس، وعندي اللنج أبسس. تمام، لأن حطيت اللنج أبسس لأنه هي الشيء اللي يذكرني بالبرونكياكتيسيس، على أساس إنه both of them فيهم huge amount of mucus مع accumulation of mucus في اللنجز. اوكي، طيب عندي الريفلكس اللي هو اقصد به الجيرد اللي هو الارتجاع. عندي الاو اللي هي الاوديما اللي هي عندي البي الاو قلنا اديما، pulmonary اديما. النيوبلازم عندي سواء كان برايمري او سكندري. البرايمري المقصود به هي من اللنجز اتسلف، اما السكندري المقصود هي الميتاستاسيس. عندي السي اللي هو سي او بي دي، واخص بالذكر هنا الكرونيك برونكايتس. تمام، وعندي الكونجستيف هارت فيلير. عندي الهارت ديزيز هنا اللي هي المقصود به، أنا بس حطيت هذا عشان المثال ده تبع الميترال ستينوسيس. اوكي، عندي الاي انفكشن، سواء كان عندي upper respiratory tract infection او lower respiratory tract infection. تمام، وسواء كانوا بكتيريال أو فيرال. عندي الأيس inhibitor as a side effect of this medication، وإحنا عارفين إنه هذه الميديكيشن هي ميديكيشن خاصة بالهايبرتنشن، اللي هم كل الأدوية اللي تنتهي بمقطع بريل، زي الإنالوبريل وهكذا. والA والL I put them together على أساس تعطيني الألرجي. أوكي، أنا دايما أفضل أحط الديفرنشالز. ليش؟ عشان أنا في الأسوشيت symptoms I need to read all of that عشان أوصل ل definitive diagnosis at the end. تمام؟ طيب نيجي نبدأ بالهيستوري of presenting illness. مع ذكر الهيستوري of presenting illness هبدأ كل شوية أرجع للديفرنشالز عشان نعرف مين يجي مع مين. اوكي، طيب الهيستوري of presenting illnesses usually انا افضل دائما، هتلاحظوا بالفيديوهات السابقه اعتمد نيمونيك واحده اللي هي النيمونيك اللي اخذتها من وانا ستودنت طالبه، اللي هي نيمونيك نسميها الواكا بي. الواكا بي اللي هم مقصود به when, where, quality, quantity, alleviating factor, aggravating factor, associated symptoms والbelief. تمام، فهتلاحظون إنه أنا دايما I follow this mnemonic في الhistory of presenting illness. هنبدأ بأول واحدة، خلوني بس أغير اللون. هنبدأ بالوين. الوين يعني time. اوكي، فهبدأ أول شيء عندي بالأنست. الأنست هي معناها فترة زمنية محددة تم ظهور الأعراض فيها. فإحنا يوجوالي بنقسمها acute وسب acute وكرونيك. متى نقول acute؟ إذا كانت more than 3 weeks. تمام، ومتى نقول chronic؟ إذا إذا كانت هنا less than 3 weeks. أوكي، ومتى نقول chronic؟ إذا كانت more than 8 weeks اللي هو خلينا نقول 2 months. سب acute هتكون between 3 ل 8 weeks. طيب خلينا نبدأ. الأكيوت إيش الأشياء من اللي عندي as a differentials ممكن تكون acute؟ نشوف. خلينا نقول bronchial أزمة، yes لو كانت attack، يعني البيشنت جالي with the attack now ممكن تكون acute. اوكي، الريفلكس usually it will take time حتى البيشنت يبدأ يعاني من هذه المشكلة، فهي chronic. pulmonary edema acute. النيوبلازم chronic محتاجة time يعني. طيب ال COPD again برضو محتاجة time. congestive heart failure usually acute. الهارت disease هتكون chronic. الانفكشنز usually تكون acute. والACE inhibitor هتكون chronic. والالرجي هتكون acute. اوكي، طيب السب acute عادي it could be overlapped منهم كلهم، او ممكن حتى I can put all of them في مرحلة السب acute. تمام، طيب بعد الأونست هسأل على الديوريشن المقصود به الفريكونسي. هل هي continuous cough أما on and off؟
اوكي. continuous مثلا اشهر مثال ليها اللي هو عباره عن الانفكشن usually continuous. تمام. طيب الاون اند اوف، خلينا نعطي اكزامبل. ممكن تكون لو قلنا انه هي more in the morning، هذه هتيجي مع مين من الاشياء اللي عندي؟ هتيجي مع ال COPD. اوكي، لانه COPD at the beginning البيشنت يشتكي من morning cough. اوكي، واحنا نسميها بالذات لانه البيشنت يكون دائما سموكر، فاحنا نسميها ايش؟ نسميها سموكر كف. تمام، يعني الشخص بداية يقول لك هذه كحة التدخين. اوكي عفوا، كحة التدخين. اوكي، فيوجوالي تكون common in the morning. لو قلت لك طيب الكف اللي عندي هي more at night، هذه تكون يوجوالي جاية مع الأزمة. تمام، الأزمة دائما يزيد وقت المساء. ليش؟ عندكم أي فكرة؟ اوكي، المفروض تكون جاوبت يا اما عارفه الجواب يا اما لا. if not usually at night respiratory system يحصل له شويه depression، يبدا يهدى at night. اوكي، واحنا عارفين انه الازمه عندي constriction و at the same time في full of mucus inside. اوكي، فيوصل مرحله انه انا دحين الجهاز الريسبيراتوري سيستم او الجهاز التنفسي مش قادر انه يبدا يفضي او ينظف هذا الميوكس، فبالتالي يحصل triggered للكف at night. تمام. what else كمان at night؟ ممكن أقول at night أو plus، لأن البيشنت at night يكون نايم supine، فعندنا لو البيشنت lying flat، وهذا تكون أكتر مع الجيرد. أوكي، ومع البلمونري إديما. مع الجيرد لأن البيشنت هذا حرقان، يعني اللي هو ارتجاع، فالبيشنت مجرد ما يرجع ظهره لورا على طول تبدأ ترجع الأحماض وتحصل له الكف. أوكي. طيب نيجي آخر شيء regarding للون اللي هي البروجريشن. البروجريشن إنه if it is the same or it make it better or it makes worse. تمام، فإحنا بالعادة تقريبا خلينا نقول كلهم it makes worse، ما عدا مثلا الريفلكس والACE inhibitor تقريبا هتكون the same، يعني ما راح تزيد الكحة هتكون same زي ما هي. أوكي. طيب نيجي هنا الوير. طبعا ما فيش وير عندي في الكف هنا. نيجي على الكوانتيتي. يوجوالي بالكوانتيتي المقصود به السيفيريتي، واحنا قبل بالسيفيريتي يعني احنا لازم نذكر سكيل اللي هو نقول دائما نمبر from 1 to 10، ولكن انا صعب اقيم او اعطي سكيل للكف. اوكي، هي مش ألم. تمام، فانا يعني هوجه السؤال لشكل اخر في انه من ناحية السيفيريتي إنه if it is affect your daily life ولا لا. affect daily life ولا لا أقصد به إيش؟ يعني أقصد به لو البيشنت قال لك yes it affects my daily life عن طريق إنه أنا I can't go to work, I can't walk. تمام، بسبب هذه الكف. I can't talk. أوكي، مأثر علي I can't sleep. تمام، فأنا هعرف عن طريق هذا السؤال إنه yes it is severe and it affects the patient life. تمام، نيجي على الكواليتي as إنه description. أوكي. الديسكريبشن هنا أكتر كوصف الكاف، يعني وصف صوت الكاف، هذه هتكون مهمة في البيدياتريك هيستوري تيكينج. أنا إن شاء الله هشرحه بفيديوهات يعني in the future إن شاء الله لما أبدأ أوصل وأشرح فيديوهات أمراض الأطفال يعني. ولكن أنا كإكزامبل يعني لأمراض الأطفال، يعني مثلا شيء عندنا اسمه الووبينج كاف اللي هو السعال الديكي. تمام، فيكون صوت الكف تبع البيشنت لايك الديك، زي الديك بالضبط، يعني كيف الديك صوته يكون هذا صوت الكحة. في عندها شيء اسمه باركينج كف زي صوت الفقمة وكذا. اوكي، فهذه اكترها كومن مع مشاكل الاطفال، فبالتالي انا ما هغطيها. الديسكريبشن هنا اللي انا حطيته اللي هي هل هي الكف اتسلف هل هي دراي ولا برودكتيف المقصود به اللي هي with mucus. تمام، يعني فيها بلغم بلغتنا العامية يعني. تمام. طيب خلينا نقول دراي. إيش الأشياء اللي عندي ممكن تكون دراي هنا؟ الريفلكس هتكون دراي اللي هو الجيرد، وعندي الأيس انهبيتر. الالرجي at the beginning بس، يعني يمكن في البداية بس تكون دراي وبعد كده على طول تقلب بيوكس، فعشان كده يوجوالي أنا ما أحب أحطها. تمام، فعندي الريفلكس والأيس انهبيتر، هذه الدراي. otherwise
كلهم productive. طيب لو سألنا البيشنت قلنا له please can you describe your cough, it's dry or productive, وقال لي yeah it is productive، عندي 3 main questions I need to ask regarding الميوكس. تمام، لازم أسأل what is the color of the mucus and what is the amount of the mucus and if it is smelly ولا لا. فنبدأ بالكلر. عندي هنا يعني open buffet of the colors، يعني كل الألوان متوقعة. طب خلينا نشوف. لو البيشنت قال إنه السبيوتم تبعه clear، أوكي، هذه ممكن تكون إيش؟ usually تكون هي الcommon هي viral infection. الviral infections تكون الميوكس clear. طيب ممكن نسأل عن if it is white. لو كانت white again ممكن viral infection وأزمة والكرونيك برونكايتس اللي هو تبع COPD تكون usually white. تمام. طيب اليلو أو green معناته في dead organisms وفيها WBC وفيها neutrophils، فهذا معناه إنه أنا عندي هنا bacterial infection. تمام. البينك فروث سبيوتم هذا ديسكريبشن هيجيلكم بهذا الشكل واضح، ما فيش غيره، تكون usually سببها pulmonary edema. تمام. الفروثي معناته مرغي، يعني فيه له رغوة. تمام. والبينك يكون هو البلد، يعني هو بلد ولكن بسبب اختلاطه مع الووتر اللي هي الإديمة نفسها، وسبب اختلاطه كمان مع الميوكس أدى لون البينك. تمام كده. طيب وبعد كده عندي اللون اللي هو المخيف بالنسبة لي كدكتور اللي هو الريد. طيب لما البيشنت يقول لي أنا عندي ريد ميوكس أو productive ريد، البرودكشن ده اللي طالع من الكف هو ريد، أنا كدكتور لازم أسأل نفسي سؤال وأسأله للبيشنت، هل هذه الريد ده الكلر الإفرازات دي هل هي from the cough أو coming with the cough أو هي vomiting blood. أوكي. فهذه الحالة هيعطيني إن أنا عندي two things I need to differentiate، إنه شيء اسمه hemoptysis وعندي شيء اسمه hematemesis. الهيماتيميسيس هذه vomiting blood. اوكي، وهذا usually related للجي اي problem ما راح تتغطى، والهيموبتيسيس اللي هو coughing blood. تمام. طيب فلو طلع الكاف ده فيها fresh blood هتكون واحد من اثنين، يا إما malignancies وهذه هتكون المخيفة بالنسبة لي، وتي بي، وبرضو التي بي مخيفة يعني لأنه منتقل يعني معدي، أو التي بي. أوكي. طيب عندي ممكن يكون ريد ستريكس. إيش يعني ريد ستريكس؟ يعني خطوط، يعني خطوط قليل، يعني السبيوتم عادي يكون وايت ولكن فيه خطوط من حمراء من البلد مع الميوكا مع السبيوتم، وهذه تكون commonly إنه الكحة كانت قوية، يعني هتكون الكحة كانت قوية أو strong cough وجرحت الثروت وعملت injury للثروت. اوكي. هذه اشوفها في ايش؟ اشوفها مثلا في الانفكشن common، اشوفها في الانفكشن. اوكي. common اشوفها، خلينا نكتب الاشياء common اشوفها في الانفكشن. اوكي. ممكن تكون common اشوفها في COPD اللي هو الكرونيك برونكايتس. ليش؟ لأن في الكرونيك برونكايتس البيشنت يكح مدة كبيرة، يعني فترة طويلة جدا يفضل يكح، يعني تخيلوا مدة سنة مدة سنتين يكون عنده هذه الكحة، فعادي جدا يكون في أي فترة من الفترات يحصل جرح للثروت ويكون عنده هذا الانجري. اللون الثالث تحت الريد اللي هو عندي الرستي، أو إحنا نسميه لون المارون يعني. تمام. أو زي الصدى كده تحسوه اللون، وهذه usually common with النيمونيا. تمام كده. إن شاء الله الكولرز واضحة يعني. طيب نيجي عند الأماونت. usually الأماونت أنا كدكتور يعني ما تهمني كثير إلا في شيء معين لو أنا حاطه برأسي، يعني ممكن البيشنت يقول لي إنه تيبل سبون as a table spoon، أو ممكن يقول لي a teaspoon amount. أوكي. عادي. اللي أخاف منه لو جاء قال لي مثلا cupful
cup full ومالتيبل تايمز in a day. هذا معناه إنه في كمية كبيرة من الميوكس محتاجة تطلع. متى يكون عندي كمية كبيرة من الميوكس محتاجة تطلع؟ لو أنا عندي bronchiectasis لأنه هو مكان صار عندي dilation permanent dilation of the الالفيولاي والرئة والأشياء الموجودة، فبالتالي ما عندي قدرة إن البيشنت يخرج الميوكس اللي موجودة. ممكن كمان عندي اللنج abscess. أوكي، وينها الكبفل ممكن تكون بسبب البرونكيكتسس زي ما قلنا، بسبب اللنج ابسس، ممكن كمان تكون بسبب شو الاكساسربيشن. هتقولي اكساسربيشن شو يعني؟ هي اكساسربيشن تبع شيئين، تبع COPD تبع الازمه. اوكي، بيشنت اصلا هو ازماتيك او بيشنت اصلا هو COPD، جاله فوق المشكله اللي عنده انفكشن. اوكي، فصار انه فعلا الرئه غير قادره ان هي يعني صار عندها البيشنت صار عنده accumulation a huge amount of sputum موجودة في صدره محتاجة تطلع، فبالتالي الكمية اللي هتطلع it's a huge amount of sputum. تمام كده؟ طيب نيجي على السميل والتيست. يوجولي أي سميل وتيست يعني لو في باد أكيد يعني هو باد يعني فهو باد السميل وباد تيست دائما مرتبطة دائما بالإنفكشن. تمام، فمرتبطة بالإنفكشن زي ممكن يكون عنده البيشنت as a bacterial infections عادي. تمام، أو ممكن يكون عنده مين bronchiectasis أو lung abscess. ليش؟ لأنه both of them هو عبارة عن مكان جمع فيه السبيوتم وأي ميوكس وأي مكان in the body جمع فيه له accumulation، هيكون it's a good environment for the bacteria to growth، فعشان كده هتعطي لي bad smell أو bad taste. تمام؟ طيب بعد كده هنيجي what makes it better and what makes it worse. خلينا نبدأ make it worse اللي هو معناها triggers. تمام، المقصود به أنا هسأل البيشنت before الكف هذه تبدأ إيش اللي عمل trigger لهذا الكف. خلينا نقول لو if it's أزمة شو التريجر اللي هتكون للأزمة. هيكون عندي البولينز، خلينا نكتبها، البولينز اللي هي حبوب اللقاح. ممكن يكون عندي الدست، الكولد ويذر يعمل لي يعتبر تريجر. لو البيشنت عنده بيتس ات هوم، بدأ فجأة كذا جاب عصافير، جاب كات أو أي شيء، وفجأة كذا بدأ عنده كحة أو كذا، فهذا يوجوالي تكون بسبب البيت. تمام، هذه التريجر اللي تكون الأزمة. لو قلنا الجيرد شو الأشياء اللي make it worse؟ مثلا هو سبايسي فود، هو حرقان، هو ارتجاع، فالفكرة اللي عندي سبايسي فود. تمام، البلمونري إديما شو كيف؟ البوزيشن، ممكن يكون البوزيشن هو عمل لي make it worse. يعني لو قال لك البيشنت أنا لما lying flat أو لما أحاول أنام. أوكي، طيب what make it better؟ إنه أنا أحاول أتجنب هذه التريجرز. أوكي، طيب نيجي دحين للنقطة الأسوشيتد سيمبتومز اللي هي أكثر نقطة بتعقد الطلاب. تمام، أنا همسك الديفرنشلز تبعي. هذا الديفرنشلز هشوف what are السيمبتومز اللي تيجي معاها other than الكف، لأنه already البيشنت جاي with the cough، so other than the cough هشوف السيمبتومز، وبعد كده هجمع لكم إياها بطريقة جدا سهلة. فخلينا نبدأ. بما أننا بالريسبيراتوري حبيت أبدأ أول شيء بالريسبيراتوري كوزز بعدين الأذر كوزز. تمام، طيب لو أزمة COPD، طبعا البيشنت هو أصلا إحنا معتمدين إنه هذا البيشنت جاي with cough. أوكي، what other complaints كمان أنا محتاجة هسأل البيشنت لو كان عنده shortness of breath، هسأل البيشنت لو كان عنده chest pain، هسأل البيشنت لو كان عنده wheeze. تمام، وهذه الأشياء common مع الأزمة COPD. طيب لو كان البيشنت عنده infection سواء كان upper respiratory tract infections ولا lower respiratory tract infection، هسأل رقم 1 هل البيشنت عنده fever، هل عنده malaise، أوكي، هل عنده shortness of breath، هل عنده chest pain، والكف زي ما قلنا already our case about the cough. عفوا. طيب نيجي نشوف النيوبلازم. نيوبلازم معناها malignancies معناها دائما البيشنت يكون عنده loss of appetite، ومدام loss of appetite don't forget to ask about لو البيشنت عنده weight loss، ودائما البيشنت يكون عنده fatigue، bone pain، وهذه هشوفها بالميتاستاسيس، والشيء اسمه hoarseness يعني هو شوية بحة في الصوت، ويوجوالي تكون سببها انه انا عندي تيومر، والتيومر ده ممكن يكون اكتر ويكون اللي هو موجود في الابيكس او في اريا تكون قريبة من الريكارنت لارنجيال نيرف، فعمل كومبريشن على هذا النيرف، فالبيشنت صار عنده hoarseness.
تمام. نيجي بالأذر كوزز هنا اللي هي أنا عندي هنا كارديو كوز، الاثنين الهارت فيلير والهارت ديزيز إن جنرال. فالهارت فيلير أجين عندنا shortness of breath والchest pain، عندنا lower limb edema. والهارت فيلير الهارت ديزيز هنتكلم على shortness of breath والهورسنس. أنا ضفتها هنا الهورسنس لأنها usually تيجي common مع الميترال ستينوسيس. تمام. طيب في نقطة هنا بما إني ذكرت الميترال ستينوسيس you need to put in your mind إنه usually كمان مع غير التي بي هنا حطوا الميترال ستينوسيس ممكن تيجي البيشنت تيجي معاه كمان فريش بلاد، هي ما تكونش يعني بكميات كبيرة ولكن it is a hemoptysis تيجي دائما مع الميترال ستينوسيس. اوكي. طيب نيجي على اخر شيء عندي الريفلكس. بيشنت يجي مع الهارت بيرن اللي هو الارتجاع والاسيد تيست. تمام. هتقولي يا دكتورة الموضوع صعب اجمعهم كلهم وصعب هيكون علي في اني انا اسال البيشنت. هقول لك ان شاء الله ما في اي شيء صعب. انا كالعاده عندي نيمونكس، وهذه النيمونكس تقريبا هي واحده. لو رجعتوا لفيديو الهيماتولوجي هتلاقوا نفس النيمونيك دي مع نفس الكومبلينز اللي موجوده، مع نفس السيمبتومز اللي موجوده. فبالتالي انا احب دائما اخلي الاشياء متشابهه وزي بعض، وهي نفسها يعني ممكن اضيف كلمه او سيمبتومز او اثنين، ولكن ان جنرال هي نفسها ما في اي تغيير. فهنبدا اول شيء بالاي اللي هي الابيتايت. وما دام سالت عن الابيتايت البيشنت لازم اسال على الويت تشينجز او ويت لوس. فاول سؤال انا هسال البيشنت، خلينا نغير الالوان احسن. عندي هنا الويت. تمام. I need to ask the patient if he lost weight ولا لا. if he lost yes أسأله how many kg he lost. تمام. you need to know عشان تكون significant للمالجنانسي، يعني أقدر أقول إنه هذه ممكن تكون سبب of malignancy. لازم البيشنت يكون نقص more than 5% between 6 ل 12 months. هتلاقوا references كثيرة، أكثر references تقول لك only for 6 months، ولكن الريفرنس اللي احنا نعتمده usually from 6 to 12. أهم شيء يا دكتور إنك تعرف إنه هي 5%. يعني لو البيشنت وزنه 100 تمام نقص 5 يكون نقص 5 كيلو. سؤالك الثاني إنه you need to ask your patient if it is intentional or not. إيش المقصود به؟ إنه هل البيشنت كان قاصد ينزل وزنه ولا لا. تمام. يعني هل غير الدايت، هل عمل اكسرسايز، هيغير الاماونت اوف الفود الكوانتيتي غيرها ولا it is the same. لو it is the same هاي تعتبر طبعا not intentional، فبالتالي يعني يكون ممكن سببها الكانسر. اوكي. فمهم جدا تسألوا هذه السؤالين للبيشنت. طيب what else كمان في الاي هنا عندي الاسيد تيست، وهذه usually related to الجيرد. تمام. طيب نيجي على البي اللي هو البريث difficulty اللي هي shortness of breath. هذه من الاشياء اللي انتم لازم تعرفوها انها usually تيجي في الاثنين، تيجي في الريسبيراتوري وتيجي في الكارديو. أنا هشرحها in details إن شاء الله بفيديو تاني مفصل، ولكن هذكر لكم أشياء مهمة جدا لازم تسأل فيها لو البيشنت جاء عندك مع الكف كان عنده shortness of breath. هذه الأشياء هتفرق لي إذا كان هذه مشكلة البيشنت عندي مشكلة قلبية ولا مشكلة تنفسية. إيش هي الأسئلة؟ أول سؤال اسأل البيشنت عندك shortness of breath؟ قال لي أيوة. اسأله it's affect your sleep ولا لا. تمام. السؤال الثاني لو انت lying flat now، تمام، ويعني انت كنت اول شيء خلينا نشوف اللي هي دي اللي نسأله، خلينا نشكل اوضح ومرتب. هسأله عن شيء اسمه orthopnea، اوكي، paroxysmal nocturnal dyspnea، وهسأله على how many pillows وحصل لها changed بالنمبر or not. تمام. خليها بهذا الشكل إلين إن شاء الله ما أشرحها in details في shortness of breath في الفيديو القادم إن شاء الله. تمام. طيب نيجي على البي الثانية اللي هي البون بين، وهذه عندي بالميتاستاسيس. نيجي على السي اللي هي الchest pain and you need to know again، هذا هشرحه in details بفيديو الchest pain. ولازم تعرف إنه الchest pain related to the respiratory system هي عبارة شيء اسمه pleuritic chest pain. يعني إيش؟ يعني increase with the inspiration.
اوكي. يعني لما اسال البيشنت اقول له عندك chest pain، هيقول لي ايوه، اقول له it's generalized ولا لا، هيقول لي yes it's generalized، هقول له it's increased with something with something، هيقول لي yes it's increased with the inspiration. لما يبدا ياخذ نفسه فهذه usually هتكون السبب له علاقه بالريسبيراتوري. تمام. الدي هنا ما في شيء مميز. تمام. نيجي على الاي اللي هو إديمة، زي ما احنا عرفنا اللي هي اللور لمب إديمة، بس you need to ask the patient specifically هل هي باللور لمب ولا لا، ولو هي باللور لمب ask if it is a bilateral ولا unilateral. تمام. بعد كده عندي الاف، عندي الفيفر، ولو البيشنت قال لك yes I have fever اسألوا البيشنت if you measure it or not. okay. we ask البيشنت لو هي continuous ولا on and off or on and off. okay. we if it is at night ولا لا، ومعاها sweating or not. طبعا لو كانت at night with the sweating هذه دايما تيجي مع TB. اوكي. الاف الثانية اللي هو لو patient has a fatigue. الجي عندي الجيرد، يعني you need to ask about the heartburn. والاتش الهورسنس، زي ما قلنا هذه تيجي في المالجنانسيز وهتيجي بالميترال ستينوسيس. تمام. في هنا إضافة ABCD، لأن H إضافة كده لأنها لوحدها اللي هي W اللي هي الويز. أوكي. الويز اللي هو صوت الصفير، ودايما هذه يكون يعني it increase at sleep لما البيشنت يكون نايم، وأحيانا البيشنت ما أكيد هو نايم مش هيحس فيها، فلازم البارتنر أو البيرنتس هم اللي يعملوا كومنت على هذا الويز. أوكي. طيب بعد كده هنكمل الهيستوري بشكل عادي اللي هو الريفيو اوف سيستم، الايس اللي هو الايديا كونسيرن اكسبكتيشن، والاشياء الاساسيه يعني تبع الهيستوري. نيجي بعد كده للباس ميديكال هيستوري. هنا بس نسيت نقطه الكارديو. you need to ask the patient specifically if he has any ischemic heart disease أو لو عنده أي congestive heart failure. تمام. طيب نيجي على الريسبيراتوري ask if البيشنت عنده أي history of asthma، أي history of recurrent infection. لو البيشنت عنده أي long lasting disease like diabetes hypertension malignancies على أساس إحنا خايفين من الميتاستاسيز. تمام. هنا الكارديو عفوا. طيب وask about الالرجي على اساس انه diseases، يعني I want you to ask specific على الاكزيما والالرجيك rhinitis. For your information you need to know that انه هو as a triad، يعني البيشنت اللي عنده ازمه commonly يكون عنده اكزيما او يكون عنده allergic rhinitis، والعكس صحيح، لو البيشنت allergic rhinitis ممكن يحصل له ازمه او يحصل له اكزيما وهكذا. اوكي. طيب نيجي نشوف عندنا الباس سيرجيكال هيستوري للريسبيراتوري. للريسبيراتوري طبعا هتسألوا لو في شيء مثلا البيشنت عمل أي عملية اللي هو الإكسجين ولا استئصال ولا أي حاجة، أو البيشنت في الكارديو لو عمل أي كاثرايزيشن. الفاميلي هيستوري ask specific لو في أي كارديو disease in the family أو respiratory disease in the family. بعد كده عندي ask as a medication لو البيشنت ياخد أي ACE inhibitor medication على أساس السايد إفكت تبعها اللي هو كف. ask if البيشنت عنده أي ألرجي من الفود أو الميديكيشن in general. اوكي. اخر شيء عندي اللي هو السوشيال هيستوري اللي هي عندنا السنابس. هذا طبعا نيمونيك مش تبعي، يعني اخذته من الجامعه ايام ما كنت طالبه. اوكي. اسك اباوت السموكينج لاننا عارفين انه هو يعتبر سترونج ريسك فاكتور للريسبيراتوري وللكارديو ديزيز. اسك اباوت النيوتريشن، الكحول، فيزيكال اكتيفيتي اند الستريس. تمام. طيب هنا دائما احطها كده على جنب، يعني شيء ما ابغاكم تنسوه انه you need to ask specifically if البيشنت عنده اي history of traveling اي recurrent contact with the infected person. اوكي. طيب ان شاء الله يكون كل شيء كان واضح وما نسينا شيء. بس في نقطة بس احب اوضحها، انه انا هنا زي ما ذكرت اشياء الكارديو واشياء الريسبيراتوري. تمام. يعني مثلا في الباست ميديكال هيستوري والفاميلي هيستوري وكذا. بس لو الكيس مثلا خلاص goes to the الريسبيراتوري ask specific about الريسبيراتوري. لو هي goes للكارديو اسألوا specific على الكارديو. تمام. بالذات في الاشياء دي في الباست ميديكال باست سيرجيكال. تمام.
عشان بس انه لانه انا زي ما قلت لكم from the beginning انا هنا هذا هيستوري رابطه في الكارديو والريسبيراتوري at the same time لانه فيهم اشياء كثير common. تمام. في نقطه اخيره احب اذكرها لانه بتحصل كثير لخبطه في الطلاب مع الطلاب اللي هي between السي او بي دي exacerbation والازمه exacerbation. اول حاجه لازم اقسم شو يعني exacerbation معناها انها حاله قويه جدا، يعني البيشنت بالاصل عنده سي او بي دي، البيشنت بالاصل عنده ازمه، ولكن جات معاها اعملها هنا زايد انفكشن. اوكي، والانفكشن ده كان قوي ادى الى انه يحصل exacerbation للازمه والسي او بي دي اتاك اللي تيجي للبيشنت بشكل طبيعي. اوكي. طيب هتقولي يا دكتورة طب شو الفرق؟ ايش هيحصل؟ هيحصل ان احنا قلنا انه at the beginning التايب اوف كف اللي موجودة عند هذا البيشنت ممكن تكون on and off، صح؟ وقلنا مثلا في السي او بي دي هي more in the morning، في الازمة هي more at night. اوكي، قلنا نوع الكف عند البيشنت دي مثلا سواء خلينا نقول الازمة هيكون it's relieved مثلا بالانهيلر الانهيلر it increase with the trigger. تمام. هتكون on and off، يعني هي دي الفكرة انه هي on and off. اللي هيحصل هنا انه مجرد ما جاء الانفكشن تمام بطلت on and off، صارت continuous and all the time وتكون يعني جدا مؤذية للبيشنت. تمام. ايش صار في زيادة؟ صار في زيادة انه احنا زي ما قلنا ذكرنا سابقا انه هي تكون productive cough والكلر تبعها يكون وايت او ممكن يكون فيها ريد ستريكس مع السي او بي دي بسبب قوة الكحة، بسبب وجود الانفكشن حصل تغير لهذه الكف واصبحت productive cough with green or yellow color. تمام. فهذا معناه انه حصل انفكشن على الحاله تبع البيشنت. اوكي، ففي دي الحاله انت كدكتور you need to diagnose this patient with an exacerbation. ما ينفعش تقول لي انه اقول لك what's your diagnosis تقول لي it's an infection. no، ما البيشنت كان عنده اصلا ازمه، ما البيشنت كان عنده COPD، كيف تقول لي it is only infection؟ no، it is a COPD exacerbation or infection exacerbation. تمام. بس في نقطة بس حابة أذكرها يعني نسيتها للأسف at the beginning، بس حاب أرجع ليها اللي هو عندي الأونست. تمام. في ناحية الأونست لما جينا لو البيشنت قال لي 3 weeks أو حتى 8 weeks هاي تعتبر فترة مش قليلة، فترة كبيرة in general. أوكي، فأنت كطبيب بعد ما تسأل البيشنت ونعرف إنه هي مثلا كانت he has this problem for 2 weeks or 3 weeks هسأله did you experience this problem before؟ يعني أنا هنا خلينا نشوف a previous history of this cough before. هل كان عنده كف قبل هذه الحالة ولا لا؟ هذا السؤال هيساعدني إنه أعرف إذا كان أصلا البيشنت أزماتيك ولا عنده COPD من قبل. تمام. السؤال الثاني اللي أبغى أسأل البيشنت أنت يا طبيب يعني الحين لو حد أجالك قال لك عندي مشكلة 3 weeks ولا عندي مشكلة 8 weeks، أهم سؤال تسأله ليش قررت تجي لي الآن؟ أوكي، why you decide to come now to see me؟ أوكي، ليش؟ لأنه ممكن يكون حصل something else. يعني ممكن يقول لك مثلا at the beginning yes because مثلا I used إنه it was a dry cough but now I noticed that إنه it is productive فيها blood. okay، فأكيد there is something that has become worse with a reason. okay، and we can البيشنت جانا عندك with a reason. so حطوا هذا السؤال ماشي أنا نسيته from the beginning إنه if the patient has any previous history of this complaint we لو إنه why the patient come today. اوكي، لأنها تكون consider in general إن هي long period. تمام. طيب آخر شيء ذكر بس للسي او بي دي لأنه أحيانا بعض المراجع شالوها يعني it's not there، وبس إنه usually في يعني موجودة يعني common إنه يقول لك السي او بي دي عشان يعملوا diagnosis للسي او بي دي لازم البيشنت يعاني من productive cough for 3 months per year. اوكي، لمدة 2 سنين متصلة. تمام. فهذه ممكن يساعدنا او اعرف لما يديني البيشنت هالاكسبريشن او هاي سوري هذا الديسكريبشن انه البيشنت عنده COPD. تمام. ان شاء الله الموضوع يكون واضح والموضوع يكون سهل. وكذا انا خلصت، وصلى اللهم وبارك على سيدنا محمد وشكرا جزيلا.